مطلعين أنا والوالد مصور صاحب العزي على قرية حتى نغطي عرس من أعراس أهلنا، أعراس بسيطة بس مليانة نخوة ومحبة. وكل الطريق يوصل للمدينة، بعض الطرق توصل للناس. من هالطريق الترابي بلشت القصة. هنا تبدأ الحكاية، ناس طيبة، وجوه تضحك من القلب. هسه دخلنا على الطبخ. هنا التعب الحقيقي، القدور على النار، الرز دا ينهضم واللحم دا يجهز، كلها تشتغل. واحد يقلب، واحد يرتب، واحد يراقب الطبخ. هاي اللحظات أحبها لين تشوف التعاون بين الأحباب. هسه تبدي مرحلة الصيانة، الشباب يشيلونها ويوصلونها للضيوف، وكل واحد يريد يكون أول واحد يخدم. هاي هي النخوة، تخدم غيرك قبل لا تفكر بنفسك. شوف اللمة الحلوة، الكبار، الشباب، الكل مجتمع على سفرة واحدة، سوالف وضحك وذكريات تنفتح. وبعد الأكل يجي دور الشاي. هنا تبدي السوالف الثقيلة، كل واحد يحكي قصة، وكل قلاص شاي وراه ضحكة. هاي الجلسات البسيطة هي اللي تبقى بالذاكرة.